شو بدي اشتري اليوم؟ يلا شي كيس شيبس. صباحو، قد كيس شيبس؟ هيدا 250. قصدك 250 ألف؟ 250 ليرة يا زلمة، بك شي؟ في شي غلط، معقول كون عم بحلم؟ كيس تشيبس حقه 250 ألف عادة. اوف، ليش ما في حدا على الترمبة؟ لحظة، شو هي؟ مش ايشا؟ صباحو كريم. يا مروان، قد ايه تنكة البنزين؟ 25,000. دولار؟ شو بك شي؟ من ايمتى بناخد بالدولار نحن؟ يا عمي شو عم بيصير اليوم؟ كيس تشيبس 250 ليرة وتنكة البنزين 25,000، في شي غلط أكيد. لحظة، ماشي الميتر؟ أكيد. أنا ما عم بفهم شو عم بيصير، ما في حدا عم بيزمر وما في ولا جورة. لحظة، هي لابس helmet على راسه؟ يا زلمة نحن هيك صرنا هلا. لا لا لا، أكيد في شي غلط، شو القصة اليوم؟ أوه، جاي الكهرباء. يلا كريم، دور TV، ماتش ال football رح يبلش. على أي إذاعة؟ يا خيي حيلا إذاعة، طول عمرهم الإذاعات اللبنانية يحطوا ماتش ال football. في شي غريب عم يصير، بس أنا ما عندي مشكلة، يا ريت كل يوم هيك. نهار حلو اليوم. لحظة، وين الزبالة؟ صباح الخير استاذ، نهار حلو اليوم. ايه؟ وين الزبالة؟ استاذ ايه زبالة؟ هيدي بيروت طول عمرها هالقد نظيفة. لا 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 لا، وين الزبالة؟ زبالة؟ حبيبي بيروت من انظف المدن على الارض كلها. هيدا مش لبنان. شباب، في سهرة كتير حلوة بالجنوب، رح تجوا؟ ايه اكيد، بس كريم لازم يجي كمان. شو؟ شو؟ جنوب؟ انه ايه؟ مش سامعين شو عم بيصير بالجنوب؟ يا جماعة في حرب بالجنوب، وين مفكرين حالكم رايحين؟ يا كريم ما عم نفهم عليك شي، عن شو عم تحكي؟ في حرب بالجنوب، ما تروحوا. في شو؟ ما في شي يا زلمة، طمن بالك. قصدك لبنان واخيرا رجع طبيعي؟ رجع طبيعي حبيبي، لبنان طول عمره طبيعي. ما عم نفهم عليك شي. لا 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 لا، كله كان حلم. لا، وين راحت الكهرباء؟ لا.